السلام عليكم حبايبي. اليوم سويت زردة ثواب ذكرى استشهاد الرسول عليه السلام. هاي طبعا عندي كوبين تمن نقعتهم ومردتهم هيك بيدي. طبعا حبايب قلبي، هسه عندنا هنا نخلي طبعا رشة ملح حبايبي. والله اخوك فيها حبايبي حتى لا تتكتل. حبايب قلبي طلبوا مراركم وارجع لكم. هسه حبايب قلبي طلبوا مراركم حبايبي. هاي الزردة صارت تخبل. انا طبعا ضفت لها يعني هيل، ما خليت لها مي ورد. هاي زردة ثواب الرسول وطلبوا مراد حبايب قلبي. ومع السلامة، لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل.